عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم هو الكل عندنا بالنسبة للانتقرال على موقع www.exomaru.com. الوغ بالنسبة لهذا الانتقرال سامبل غادي نشوفوا أول حاجة سيكونسا بريميتيف، لأن الدالة الأصلية هي كيف ما عارفين. إلا بغيتي تعرف الدالة الأصلية امبوسيبل أنك تحسب الانتقرال. الوغ عندنا اف دو اكس كبيرة اي اون بريميتيف دو اف. اش كنعنيو بها؟ يعني أن اف دو اكس انها واحد الدالة الأصلية بالنسبة لهاد الاف هادي، وكنعرفوا كاملين أن الاشتقاق ديال الدالة الأصلية هي كتعطينا ديك الداله اللي كتكون عندنا صافي. الوغ حيت اف كتقبل واحد الديريفا بالضروري، لان الاشتقاق ديالها كما كنا هنايا كيساوي اف دو اكس غير. الوغ بالنسبه الى قالك البروف كالكولي بريميتيف كتكون ديما لو كونستونت هنايا ضروري، حيت تسمع بريميتيف كونستونت، حيت تسمع انتيغرال بحال الكتابه ديال الانتيغرال وما عطيكش لي بورن، عرفها انها بريميتيف، انها قالك حسب البريميتيف يعني انها بلوس كونستونت، ما تنساوهاش بلوس كونستونت يعني ان هذا تعطينا واحد الفونكسيون. الوغ بالنسبه للانتيغرال اشنو الفرق ما بين الانتيغرال والبريميتيف؟ ان الانتيغرال كيكون عنده لا بورن، عاطيك لو بورن اللي عندك هنايا كيعطيك بي و ا لو بورن ديال الانتيغرال. كما نشوفوا الانتيغرال ديال اف دو ا على دي دو اكس كتساوي اف دو لا بورن ديالنا، كنسبقوا البورن الاول اف دو بي ناقص لو بورن الثاني اف دو ا بالنسبه للبريميتيف اللي عندنا هنايا اف دو اكس كبيره. الوغ نديرو واحد بيتيت اكزومبل باش نابليكيو هذا التمرين هذا. الوغ نديرو واحد اكزومبل بالنسبه للبريميتيف. عندنا اف دو اكس اكزومبل اف دو اكس ايكال اكس اس 3 صافي. شكون هو البريميتيف؟ الداله الاصليه ديال هذه هو اف كبيره. الوغ هاد الداله الاصليه يعني الا درنا الاشتقاق لهذه خاصها تعطينا اكس اس 3 اس 3، يعني ان اكس اس 4 اذا درنا اكس اس 4 الانتيغرال ديالها بالضرب غتبقى، يعني خاصنا نقسمو على 4. اكزومبل سامبل و بلوس كونستونت. علاش كونستونت؟ نقولو حنا بلوس 6. اكزومبل الا درتي الاشتقاق هذا تعطيك هذه. علاش؟ لان الاشتقاق ديال كونستونت هاد 6 هذا كيعطينا 0 وكيبقى الاشتقاق ديال هذا يعطينا اكس اس 3. داكشي علاش قلنا توجور ما تنساوناش بالنسبه للكونستونت اللي عندنا هنايا ضروريه بزاف في التمرين. الو بالنسبه للانتيغرال، الانتيغرال ما كيكونش عندنا مشكل، كنانوليو هاد الكونستونت. اكزومبل بغينا نحسبوا الانتيغرال ديال 1 0 ديال اكس اس 3 دي دو اكس، شحال كيساوي لنا؟ كيساوي لنا الداله الاصليه كما قلنا هنايا بدون الكونستونت، عندنا ما نديرو بالكونستونت على 1 0، كنصبقوا ديما 1 على 4 ناقص 1 ناقص 0، يعني كتعطينا 1 على 4 صافي. هذا بالنسبه للبريمي، بالنسبه للانتيغرال، وهذا بالنسبه للبريميتيف. البريميتيف ديما ما نساوناش كونستونت توجور كتكون كونستونت عندنا هنايا. الوغ دابا غادي نشوفوا الدوله الاصليه اللي غادي نحتاجوها في الانتيغرال، خاصك تحفظهم. غادي يكون شي تقريبا واحد 15 وحده، نتلاقاو في فيديو ثاني ان شاء الله. بالنسبه لهاد الباسي في الانتيغرال ضروريه بزاف، لان عندنا واحد الخاصيات اللي قريناهم في الباك وغادي نعاودوهم، هما لا باز ديال الانتيغرال باش نعرفوا البريميتيف ديال واحد لو فونكسيون صافي. الوغ الا كانت عندنا واحد لو فونكسيون اشتقاق ديال فونكسيون فهاديك الفونكسيون اس واحد النومبر 1 2 اكسيتيرا، فانها كتساوي لنا هاد العلاقه هادي صافي، كتساوي لنا 1 على ار بلس 1 اللي قلنا الاس هنايا او دو اكس على ار بلس 1 سي سامبل. وبالنسبه لهاد العلاقه الثانيه كنحتاجوها بزاف بالنسبه للالين، كيكون عندنا الاشتقاق ديال فونكسيون على فونكسيون كتساوي الين ديال لي فونكسيون، الداله الاصليه ديالها هي الين ديال لي فونكسيون. الو بالنسبه لهذه بحال القسمه، انت كيف كتشوفوا بحال القسمه بحال الضرب. عندنا او دو بريم على او دو ار، الا هاد ار هادي طلعنا، الا هادي طلعنا الفوق هاد ار تولي موان، يعني نزيدو موان هنا وموان هنا كيما شتي هنا زدنا موان سي سامبل. الا حفظتي غير علاقه وحده من هادو راه مزيان. الو بالنسبه للثانيه الا لقينا فونكسيون فيها الجذر، الا لقينا فونكسيون فيها الجذر عرف انها هاد العلاقه اما طونجونت ولا كوطونجونت. دابا نشوفوا بارتي ديال طونجونت والمسائل والسينوس بيربوليك والمسائل ديالها. الوغ الا كان عندنا اف بريم على جوج جذر اف فانها كتعطينا جذر اف صافي. الين اكس هذه حتى هي مهمه بزاف. الانتيغرال ديال الين اكس حنا والفين الانتيغرال ديال 1 على اكس يساوي الين اكس، لا الداله الاصليه ديال الين اكس كيعطينا اكس الين اكس موان اكس صافي.
ln x بلس ا بلس واحد الكونستانت كتساوي لنا x بلس ا فوا ln ديال x بلس ا موان x. شحال واحد كيدير موان x بلس ا لا موان x صافي. الوغ بالنسبه للسينوس كوسينوس بيربوليك عندنا هنايا سي اش دو اكس اش كيساوي لنا. هادو علاقات ضروري نحفظوهم باش نعرفوا سي اش اس 3 شحال كتساوي، فهمتي؟ السينوس حتى بالنسبه للسينوس كوسينوس راه مكتبش العلاقات ديالهم حتى هما خاصهم يتحفظوا. كنعرفوا ان السينوس دو اكس كي كتكتب سينوس اكس كتزاد هنا اي وهنا اي بالنسبه للسينوس، وكتزاد هنا في جوج اي صافي. وحتى في الكوسينوس كوسينوس اكس حتى هي كتزاد اي هنا وهنا اي وهنا ما كتكونش اي، كتكون على جوج بالنسبه للسينوس كوسينوس. اما بالنسبه للسينوس بيربوليك وكوسينوس بيربوليك كيكون على هذا الشكل هذا. وبالنسبه للطونجون كيبقى سهله، هي سي اش على سي اش دو اكس على سين دو اكس، وكتعطينا هاد العلاقه هادي. حتى بالنسبه للسينوس نفس المسائل. الوغ هاد البارتي هادو مهمين بزاف خاصهم يتحفظوا. عاد نشوفوا البارتي الثانيه ان شاء الله ديال السينوس كوسينوس. هادو ضروري يتحفظوا لانهم بزاف هما اللي كيتحطوا في ليكزام. الوغ هادو هما لا باز ديال انتيغرال، الا حفظتيهم مزيان راه اكسيتيرا تمشي مزيان. المهم قيدوهم. الوغ نشوفوا البارتي الثانيه اللي فيها سينوس كوسينوس اكسيتيرا. بالنسبه لهاد البارتي سي سامبل، راه قريناها في الاناليز، حيث ان الداله الاصليه ديال كوسينوس اكس كيساوي سينوس اكس، الداله الاصليه ديال سينوس اكس كيساوي موان كوسينوس اكس. حنا في اناليز اش قرينا اشتقاق الاشتقاق ديال هادي راه هو هذا، الاشتقاق ديال هادي هو هذا، الاشتقاق ديال هادي هو هادشي راكم عارفينو. الوغ الداله الاصليه هو العكس ديال الاشتقاق. كما كنشوفوا ان الداله الاصليه ديال سينوس بارابوليك وهي كوسينوس بارابوليك، الداله الاصليه ديال كوسينوس بارابوليك وهي سينوس بارابوليك، الداله الاصليه ديال دو اكس على واحد بلس اكس او كاري ما كاين لا جديد لا والو هي ارك طونجونت. بالنسبه لهاد اكس هادي سي ان فاريابل ماشي فونكسيون. فونكسيون راه عندها العلاقه ديالها دي دو اكس على جذر ديال واحد ناقص اكس او كاري كيساوي ارك سينوس. دي دو اكس على جذر ديال واحد بلس اكس او كاري كيساوي ارغيومون سينوس بيربوليك بلس واحد الكونستونت، ولا الالين ديال اكس بلس جذر ديال اكس او كاري بلس 1. وعندنا دي دو اكس جذر ديال اكس او كاري ناقص واحد هنايا هو ارغيومون سي اش دو اكس، ولا الين ديال اكس بلس جذر ديال اكس او كاري ناقص واحد بلس كونستون. سي سامبل. هنا بالنسبه للارك طونجونت اما كنكتبوا لها ارك طونجونت ولا كنكتبوا لها طونجونت هكا دو اكس موان، راه بحال بحال. الوغ كاينين البارتي الفايته الا زدنا هنا موان تعطينا كوطونجونت، الداله الاصليه ديال كوطونجونت. نديرو حنا ديال كوطونجونت. الوغ عندنا اكزومبل كوطونجونت. الداله الاصليه ديالو هي موان ناقص واحد، هي طونجونت هي هادي واحد زائد يو او كاري. نديرو حنا ديال فونكسيون دي دو يو على دي دو اكس. هذه هي الداله الاصليه ديال كوطونجونت ارك كوطونجونت موان زان دو اي. بالنسبه للسيكونت، بالنسبه للسيكونت ديال هذا وهو واحد على الداله الاصليه ديال يو ديال فونكسيون يو على يو او كاري ناقص واحد على دي دو يو على دي دو اكس. هنايا سي سيكونت موان زان ديال ارغيومون سيكونت موان زان. بالنسبه لارغيومون سيكونت كنكتبوها هنايا كوسيكونت موان زان ديال يو شحال كيساوي تقريبا بحالها، هي كنزيدو موان تقريبا بحال هادي كنزيدو موان ديال يو على جذر يو او كاري ناقص واحد على دي دو يو على دي دو اكس على ان كنزيدو هنا موان. سي سامبل. هادو بالنسبه كوطون ارك كوطونجونت و ارك سيكونت و ارك كوسيكونت صافي. الوغ هاد البارتيات هادو ضروريين. كيما كنعرفوا ان شكون هي كوطونجونت هي شكون هي كوطونجونت كتساوي واحد على طونجونت صافي طونجونت دو اكس. شكون هي سيكونت هي واحد على كوسينوس اكس صافي سيكونت اكس. شكون هي هادي كوسيكونت دو اكس شحال كتساوي واحد على سينوس دو اكس
صافي شي سامبل. بالنسبه لهاد البارتي ساليناها، دابا ندخلو اكزاكتومون للتمارين ونشوفو كيفاش كان الميثود شونجمون دو فاريابل وكيفاش كنحسبو لو انتيغرال اللي كيكون عندنا بالنسبه لهاد البارتي هادي ديال الانتيغرال. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله بالنسبه للانتيغرال.